السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. واش راكم البنات؟ إن شاء الله كامل تكونوا بخير. اليوم إن شاء الله راح نديرو كيش لكن بدون لحوم، حتجي بزاف هايلة، وهكذا راح تكلحوا ولادكم، راح ياكلوا الخضر لكن بطريقة بزاف بزاف هايلة، يعني راح تجي بزاف بنينة، مستحيل ما ياكلوهاش. Bon هنايا عندنا اعتذر عندنا 250 غرام تاع فرينة، وعندي 125 غرام تاع مارغرين تكون طرية. انا استعملت هذه ديما صراحة هايلة بزاف بزاف، même يعني المذاق تاعها مليح. راح نفتت هذيك الزبدة مع الفرينة هكذا مليح حتى تخلطوا vraiment bien كما راكم تشوفوا. بعد راح نضيف بيضة كاملة ونحاول نجمع هذيك العجينة، نحاول نجمع العجينة. هنايا راني نسيت الملحة، mais جات normal، يعني ما جاتش تبان مسوسه parce que فيها الفرماج. هنايا جمعت بالبيضه ما كفاتنيش، راني نضيف بالقطره كما راكم تشوفوا الماء حتى تتلم معايا العجينة نتاعي. بعد ما جمعتها حطيتها في ال plan de travail وبديت لازم ندير لها هذه العملية، شغل نحكها هكا بيدي deux ولا trois fois برك، ومن بعد نلمها ونحطها في كيس ونخليها le temps لي ن préparer la farce نتاعي تكون هي ريحت. يعني في la farce البنات انايا حطيت فقط خضار، حطيت جريوات، ديما جريوات انا تقعد لي في الفريجيدار، كون ما نحشيهاش، يعني ما ندير بها حتى حاجة اخرى، الاولاد ما يحبوش ياكلوها. حبه نتاع جريوات ربيتها في الرقيق، والسناريه كيف كيف ربيتها في الرقيق، وحبه بصل، توابل ملح فلفل اسود وفلفل عكري، ونحطوهم فوق النار حتى يدبالوا مع شوية زيت bien sûr، حتى يدبالوا خلاص. راح يجي الكيش تاعكم بنينه بنينه صح صح، يعني ما مش رايحين يفيقوا بلي فيها خضرة. انا ديما que ce soit في ال viande hachée ولا حاجة، ديما نزكي اللحم تاعي بهذا الشكل. وكذلك كي نحب ندير حاجة بالخضر ما نديرهمش خضر هكذا مدورين ولا ليبانو، نربيهم. هنا كما شفتوا حليت la pâte نتاعي، انا نحلها هكا خشينه ومن بعد نهزها، parce que كنت ديريها رقيقه على قيس ال moule ماكش حتقدر تهزيها parce que تفتت، لازم تحليها فوق كيس ولا. انا نحلها هكذاك خشينه، نهزها بالقنوط ومن بعد نحطها في ال moule ونكمل ن façonner ها بيدي كما راكم تشوفوا على les côtés نطلعها bien. هذا ال moule الكبير مدور، ما نحيتش من la pâte بزاف، شوية برك، درتها في un petit moule صغير، يعني بقات لي une petite pâte صغيرة، ها هي كي حطيتها هنايا باش ما نرميهاش. نثقب هذوك la pâte نتاعي، نثقبها bien هكا بالفرشيطه، ومن بعد نروحو ن préparer يو يعني الحشو هذاك اللي رايحين نديروه لداخل. شوفوا الحشو تاعنا كيفاش ولا، كي بعد ما دبالت هذيك الخضر والسناريه والبصل. هنايا فقط الجريوات اللي ما كملتهاش كاملة. هنايا نجيبو كاس نديرو، تحبوا ديروه كامل حليب، تحبوا ديروه نصف حليب ونصف كريمة سائله. حطيت شوية فرماج في الحشو هذاك، وحطيت la crème fraîche، الخليط هذاك تاع la crème fraîche والحليب، حطيت زوج بيضات وراح نخلط bien حتى يتخلط هذاك البيض نتاعي مليح. هنايا ما اضفت حتى توابل parce que déjà راني متبله الخضر. نجيب ال moule تاعي هذاك راح نعمرو بهذا الحشو، ونزيد ندير له شوية نتاع الفرماج. درت انا فقط fromage blanc، كي طاب درت له شوية برك، شوية fromage râpé من فوق حتى كي طاب. ندخلها للفرن حتى تطيب من تحت، تلقاوها جبدت هكا la pâte وتبان باللي حمارت. نشعل لها من الفوق حتى تحمر مليح، وراح نشوفوها كيفاه جات. راح تشوفوا الشكل تاعها كيفاه جات، لكن الذوق انا نقول لكم بلي بزاف بنينه، يعني جربوها وما كنتوش رايحين تندموا عليها. هذه هي الكيش تاعنا لنهار اليوم كما راكم تشوفوا. شوفوا حتى كي نقصها كيفاش طرية وتجي مبسه بنينه بزاف بزاف. خليت لكم هذاك الفاصل باش نذكركم انكم ديروا j'aime la vidéo، و كي اللي تجربها راح تخلي لي تعليق. شوفوا هنايا البنات كيفاه جات، شوفوا هايلة خفيفة خفيفة، même تاكلوها مع الجاري ولا مش حاجة ثقيلة كيما البوراك. ان شاء الله الوصفة تكون عجبتكم. ما بقى لي نقول لكم تهلاو في رواحكم، صحة بعد فطوركم، الى اللقاء.